ضد شعبنا في كل مكان. بيقول للناس يعصوا ناموس الله، وكمان مش عاجبه الهيكل. بيدنس المكان المقدس ده لما بيجيب الأجانب. أنا لسه شايفه مع أجنبي من أفسس. بس باسم القيصر. انت مين؟ بولس الترسوسي، مواطن روماني. الراجل ده جاب كفرة في الهيكل وده ضد الناموس. ارجع ورا انت وهو. بولس الترسوسي، بما انك انت اللي بدأت كل ده، انت مقبوض عليك بتهمة إثارة الشغب. انت جاي معانا. هو الكلمة للناس في كل الأزمان، مع الكلمة الحية الكتاب العظيم. صانع البشارة الكتاب العظيم، صانع البشارة الكتاب العظيم. معكم كارول كوبر، قناة أكشن في بث مباشر من موقع الفيضان الهائل اللي دمر ساحل البلد الصغيرة دي. المساعدات الطبية والغذائية ما زالت تتدفق، والمتطوعين بيجوا من كل مكان للمساعدة. وده لقاء مع واحد منهم، مستر كوانتم. مستر كوانتم، قول لنا جايب معاك إيه؟ دول يبقوا عيلتي وصديقتنا جوي، أصروا يجوا علشان يساعدوا. بس أنا يا فندم بتكلم عن ده. ده هو أنا. زي ما انت عارفة، بعد الفيضانات بتبقى مياه الشرب ملوثة، لكن نظامي لمعالجة المياه بالأشعة فوق البنفسجية بيتعامل مع الآبار وبيطلع مياه نقية في ساعات. الناموس ده في كل مكان. ما تقلقيش يا جوي، أظن التعابين هتاكل أغلبهم. إيه؟ تعابين؟ لو ما غرقتش في الطين ده كله. يا كريس. جوي، ممكن تجيبي 4 علب شاش معقم؟ حاضر يا ميسس كوانتم. جوي، ممكن تجيبي علبة مطهرات وقطن الخيمة 3 لو سمحتي؟ وعدة الخياطة. حاضر على طول. جوي، إيه أخبار الشاش؟ جوي، عايز عدة الخياطة بسرعة. جوي، عينيكي بتنقط. يا جزمو، كريس، أنا مش قادرة أستحمل أي حاجة. من كل قلبي أنا عايزة أساعد. حسيت بكده من أول ما سمعنا خبر الفيضان، بس الناموس والطين والناس الكتير اللي محتاجين مساعدة، أنا ما كنتش فاكرة الموضوع هيطلع صعب كده. الكتاب العظيم. يلا نسافر. هاخدكم النهاردة تقابلوا واحد كان بيواجه صعوبات مستحيلة، لكن عمره ما شال عينيه من على مهمته. مساجين ثابت. كابتن، مستعدين نودي المساجين لروما. طلعوهم السفينة. سمعتوا الكابتن، اتحركوا وإلا هخلي الكرباج يحركوا. انت مش لازم تضربهم. ثابت، بتعملوا ايه هنا؟ انزلوا تحت مع باقي المساجين. هوريكوا ازاي تهربوا. امسكوهم.
مفاجئين. باين في حاجة غلط في الخطة دي. وقعت. أصل السلاسل الحديد دي بتخليني عايز أهرش شوية. صاحبك ده غريب قوي. حقيقي مش هتلاقي زيه تاني في الدنيا. انتي كويسة يا جوي؟ كويسة قوي. سبت الناموس والطين وجيت هنا للسلاسل والسجن. هو في أحسن من كده إيه في الدنيا؟ جوي، في الوقت اللي قضيته في السجن فهمت إن قوة الله بتبان في ضعفي. فلو هيفضل يديني قوته يبقى أنا أفتخر بإني ضعيف جدا. أيوة، أنا مبسوط وأنا ضعيف أو متهان أو مضروب أو عندي آلام أو مشاكل لو ده للمسيح، لأني وأنا ضعيف وقتها ببقى قوي. لازم نصلي لسلامة الرحلة لروما. روما؟ إحنا رايحين روما؟ وهو دي حاجة حلوة قوي. أنا في طريقي علشان أتحاكم قدام القيصر. هو شكلك كده فرحان بالموضوع ده. هتتحاكم على ايه؟ أبداً، التسبب في شغب. أنا كنت في أورشليم، كنت بوعظ عن يسوع لأي حد يسمعني. اتهموني إني دخلت واحد كافر الهيكل، وده مش صحيح. وبلغوا الرومان يموتوني، بس طبعاً ما عرفوش يثبتوا اتهامهم. بعدها بكام ليلة يسوع ظهر لي في الزنزانة. افرح وابتهج يا بولس، لأنك زي ما كنت بتشهد عني في أورشليم لازم كمان تشهد عني هناك في روما. من وقتها 2 ولاة رومان سمعوا قضيتي غير الملك أغرباس. أخيراً لأني مواطن روماني كان من حقي طبعاً أرفع قضيتي للقيصر، وديني بقيت هنا ورايح لروما. طيب، مين منكم عايز يشم شوية هوا؟ عايز ناس تنظف سطح السفينة؟ بلاش أنا، أرجوك بلاش أنا مش قادرة أستحمل. جوي، ما تيجي انت يا مسيحي. كفاية. كابتن، ممكن لو سمحت تفك القيود دي شوية بس واحنا في البحر؟ كابتن يوليوس، ما ينفعش تسمح للعبيد القذرين دول انهم فك قيودهم. هيهربوا يروحوا فين يعني؟ ما تنساش اني عيني عليك دايما. اسمعوا، في خطر علينا لو احنا كملنا كده. السفينة والبضاعة وحياتنا كمان، كله في خطر. ايش عرفك انت في البحر وطرقه؟ يا كابتن لازم نكمل السكة، مفيش هنا مواني تنفعنا، مش هنقدر نقضي الشتاء هنا، البحارة عارفين المكان كويس، لازم نكمل لساحل فينيكس. هو بصراحة الجو غريب أوي النهاردة.
أرجوك فكر كويس. أنا لازم أوصل روما بأمان. ما تخافش من أي حاجة. القبطان شايف إن بحارته عارفين اللي بيعملوه. طبعا القبطان بتاعنا فاهم. متهيألي هنكمل السفر. ايه ده؟ مش معقول. مفيش عاصفة ما نقدرش عليها. السفينة مش هتستحمل العاصفة. روحوا للشاطئ، روحوا للشاطئ. لو ضربنا قوة الرياح في زاوية الإبحار في التيارات الباردة يبقى عندنا تقريبا نسبة 57%. سيول. أشكرك. صل لنا عند إلهك. ما تخافش أبدا يا بولس. أنت هتقف قدام القيصر، والأهم الرب بنعمته ضمن سلامة كل الناس اللي معاك على السفينة. لازم نخفف الحمولة. ارموا أي بضاعة زايدة. طيب بس ما تزعلش لو عوزناها تاني. كان المفروض تسمعوا كلامي. ما كناش اتحركنا من كريت. ما كناش هنتعرض لكل الخسارة دي. بس تشجعوا. محدش منكم هيفقد حياته مع اننا هنخسر السفينة. امبارح بالليل ملاك الله اللي انا بعبده واللي بخدمه جالي وقواني وقال لي الرب بنعمته ضمن سلامة كل الناس اللي معاك على السفينة. فتشجعوا لاني مصدق الله واللي قاله هيتم. بس السفينة هتتكسر عند جزيرة. اللي بيقوله ده صحيح. الله بنفسه اللي قال كده. لازم يكون عندنا إيمان. ده كلام واحد متأكد. إيمانه مش بيتزعزع أبداً. يسوع قال لو عندك إيمان زي أصغر حبة خردل تقول للجبل اللي قدامك اتنقل من هنا لهنا فيتنقل. الله ما عندوش مستحيل. إيمان ها؟ لكن أنا جندي وطول عمري بعتمد على سيفي وأعمل بيه كل اللي أنا عايزه. مياه ضحلة. مية ضحلة؟ دي حاجة كويسة؟ كويسة؟ دي ممتازة. 20 قامة وكل دقيقة المسافة بتقل تاني. نبقى قربنا من الشط. ارموا المراسي قبل ما نخبط في صخر. العاصفة يا كابتن نفذ الأوامر. حاضر. ارموا المراسي، ارموا المراسي. انت شايف أرض؟ لا لسه. لازم نرجع بطن السفينة ونصلي علشان النهار يطلع بسرعة.
أرجوكوا لازم تاكلوا حاجة تقويكوا. استنى، أنا عايزة أساعد. أرض قدامنا، أرض. أيوة مش معقول. أخيرا أرض. بولس، تلاقيها الجزيرة اللي قلت عليها. اخلصوا من المراسي، فكوا الدفة. ايه ده؟ السفينة بتتكسر. لو المساجين هربوا هيلومونا احنا. تعالوا نقتلهم كلهم ونبدأ بالراجل ده. لا، محدش هيتقتل على سفينتي، وخصوصا الراجل ده. اسمعوا، كل اللي يعرف يعوم ينط في المية ويعوم للشط، واللي ما يعرفوش يمسكوا في أي حاجة ويقدفوا. مفيش مشكلة، اركبوا. أخيرا نجينا زي ما أنت قلت. بولس، تفتكر أي حد ممكن الرب إلهك يقبله؟ يسوع بيقبل كل اللي بيقوله. مؤشراتي بتقول إننا على جزيرة مالطا، مسافة 4 أيام من روما. يا جماعة، شكلنا عندنا ضيوف. دي اسمها مارشميلو، على فكرة بتبقى روعة مع السمك. أكيد الراجل ده فعلا قاتل، مع إنه فلت من البحر، لكن العدل مش هيسيبه يعيش. ما تخافوش، الحية ما أذتنيش. ده مستحيل، ما يعملش كده غير إله. أنا مجرد رسول للإله الحقيقي، ورايح روما أبشر بكلمته. أكيد الإله بتاعك ده قوي، يمكن يقدر يساعد أبو الزعيم، هو عجوز وعيان. هو كويس؟ شكله عيان قوي. ده ربنا شفاه. انت فعلا انقذت ابويا، مش هعرف اشكرك كفايه. يمكن انت مش اله،
لكن انت فعلا رجل الله. في سفينة جاية بعد 3 شهور هتقف هنا ورايحة روما. لو هو ده طلبك أوعدك هتسافر على السفينة دي، ودلوقتي هتبقى ضيفي في بيتي. أنا أشكرك على كرمك. بولس، أنا مش فاهمة ليه رايح روما؟ خليك قاعد هنا في مالطا، الناس هنا بيحبوك، لكن روما. شكرا لاهتمامك يا جول. يسوع قال لي إني هشهد في روما، وهو ده اللي أنا هعمله. مش معقولة بعد كل اللي مر بيه بولس، شغب وسجن وانهيار السفينة المرعب وتعضه حية سامة، مفيش حاجة شكلها هتقدر تمنعه عن مهمته. وأنا بقى اللي كنت بشتكي من شوية ناموس وشوية طين. الكتاب العظيم. طيب كنا وصلنا فين؟ افتكرت انت كنت غرقانه طين واحنا بنحاول ما نضحكش. يعني راجعة تشتغلي؟ معنى كده إن الشغل طلع سهل؟ لا، لسه صعب، بس أعتقد إن الله عايزني أعمله، وده المهم. عبر التاريخ إنها كلمة الحياة نحلق عاليا في قلبي رحلة داخل سر نرى ما خلقنا له إنها كلمة الحياة روح حكمة إن
وصلنا لكلماته، هي كلمة الحياة، كلمة للجميع، قصة الحق الأبدي، هي كلمة النور، نور السماوي، تقديما محبة الله. انطلق الرحلة لترى العجب، فيها مغامرات لكل ولد، كلمته حية للأمان، كتاب عظيم